السلام عليكم اصدقائي. صراحة كلنا كنقراو من الانترنت وكنديروا des auto-formations من الانترنت. كنحاولوا ما امكن اننا خصوصا اننا طلبه، كنحاولوا ما امكن اننا نستافدوا كل نهار، ولكن مزيان الا كنستافدوا من الانترنت وكنقراو وكنديروا des auto-formations وكناخذوا عليها شهادة فابور. هادشي اللي كتوفروا لينا هاد les cours en ligne، بعضهم كيكونوا كيعطوا الشهادة بفلوس وبعضهم كيعطوا فابور، وهذا من بين يعني المواقع ديال الانترنت اللي كيعطينا شهادة فابور، واللي صراحة بالفرنسي، واللي كيقدم بزاف ديال الدروس متنوعة في بزاف ديال المجالات. كما كتشوفوا les cours كتار، كاينين اللي جداد وكاينين اللي قدام، ولكن كيبقاو ديما archivés، كيبقاو ديما عندهم. Alors غادي نوريكم كيفاش خديت اول شهادة من هاد الموقع هذا. غندخل mes cours. Mes cours هما les cours اللي تسجلت فيهم. بطبيعة الحال التسجيل في هذا الموقع جد سهل، انا déjà مسجله. هو هذا هو اول شهادة خديتها. ها هي الشهادة دائما كاينه في ال site، رغم انني درتها في يعني خديتها اولا ساليت ال cours في شهر 3 2016. كما كتشوفوا هذه هي الشهاده. هاد الشهادة يعني اكدوا لي مجموعة من الدكاترة اللي تخرجوا بانها كتقبل في l'école باش نفاليديو بهذوك السوايع اللي مفروضة علينا طبعا، اولا نقدر نديرها في ال CV ديالي. يعني عندي شهادة نقدر ندير انني فعلا متخصص او لا عارف في هذا المجال هذا، يعني نديرها في ال CV ديالي وبكل يعني وانا مرتاح لانني عندي شهاده. Alors غادي نشوفوا كيفاش خديت هاد الشهاده. غادي دخلت لل cours دابا، من بعد غادي نكليكي على table de matières. Table de matières هو هذا جميع les semaines، كل سيمين فيها les cours ديالها. ما كياخذوش وقت بزاف، ولكن اللي كنصحكم به هو ان تحاولوا ما امكن هاد les cours ديال la semaine تصايبوهم في هاد la semaine هادي، لانك هما الا تبعتي معاهم ال cours من النهار الاول، يعني كل سيمانه كيلوحوا cours. هنا هاد مثلا هادي لاحوها في le 25 1 2016، هادي le 1 2، فهمتي، هادي عاوتاني في le 8 2 et cetera. غندخل مثلا الواحد منهم، غندخل هنا، هذا هو ال cours الاول. Donc اول حاجة كيقدموها هي فيديو، غادي نتفرج في la vidéo اولا نقدر نتيليشارجي PDF. صراحة حتى ال cours مخدوم بواحد الطريقة زوينه. De la ville intelligente proposée par l'équipe City Lab. يعني Dans ce MOOC sur les villes intelligentes. En français، يعني ما كنلقاش داك المشكل بزاف ديال la langue، حنا عارفين المشكل عندنا مع l'anglais. من بعد ملي كنسالي ال cours كنكليكي هنايا على les questions ولا ال quiz، على يعني اسئلة الدرس. هاد الاسئلة غالبا عندهم علاقة مباشرة بداك الفيديو او لا ب les environs ديالو، شي حاجة قريبه له. ملي كنسالي كندير يعني répondre. انا déjà هادو déjà جاوبت عليه. ملي كنسالي كنقدر ندخل هنا ال discussion، sinon بلاش. مرة مرة كنشوف هاد ال progression ديالي وانا متبع في ال cours. صراحة هاد les cours كيبغيو شوية ديال الصبر، ولكن وانت غادي كتتبع معاه وانت كتشوف ال progression ديالك. Voilà شحال ديال les quiz دوزت 28 واحد كما كتشوفوا، وخديت la note finale ديال 70 على 100. تسنيت واحد شوية quelques jours، ولا على ما اعتقد كانت فايته السومين، عاد صيفطوا لي l'attestation par mail. Voilà، هذا هو ال cours ديال اليوم. نتمنى نكون فدتكم، والى حلقة قادمة ان شاء الله.